صار لك شقد تفتر؟ شوكت توصل؟ لك امير، كل سوالفك عندي جر عدل. ابو حسين الورد، تعبتك وياي، قفص الصدري انت. بابا بابا، اقول له ابو حسين باع الميانه، اي مدافع ويقني انت الغازاني، مو انطيتني رمية وانا كنت غلط، لك لو ما راح امدك بعد شوية. يعني كل هذا الكتل ما صارت بيناتنا ميانه، يا اخي احترم الزاد والكتل على الاقل. ما عاجبك مو؟ لا لا، جاي اتعلم الحركة. عافية. بعدك الكبسه الاول؟ والله بطلت، والله انا هاي السوالف بعد عفتها علوكي. علوكي يقول لي، دا احس الميانه بيناتنا قليله، قوم اضربني راجدي، قوي ميانتك وياي. لك عفت الكبسه لو لا؟ والله العظيم تبت، والله العظيم عفتها، ما لها علاقة بيها بعد. وهسه ايش تسوي؟ ابيع بس. لك طايح الحظ، هاي السالفة خب انقص. شوف استاذ، خلي حبيتها استاذ، مو بيها احترام؟ طبعا. خدمتك انا، خدام انا الك. بس كثر من عندنا حتى يقل الكتل. اي شوف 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 استاذ، انا كنت اكبسل وابلع، وبديت اتعالج والعافية بالتدارج، مو صحيح؟ صح. وبالمستقبل راح تبطل تبيع. لا لا ما اقدر، لو هسه تعلقني هنا ما اقدر ما اقدر ما اقدر. لك انت لو عارف اثنيناتن كان صرت قدوة هسه. شوف حضرتك انجنيت فيها حضرتك؟ كلش عجبتني. هيك يعني هيك كثر من عندنا، كثر. تدلل. انا قدوة، انا قدوة. لكن من قدوته؟ انا قدوة البعض من الناس. من هم هذول؟ اللي يشترون من عندي حبوب، موعد ثابت، سعر ثابت، تشرب، يغمى عليك، يغمى عليك، تتخربط، اجي اخلي لك كمادات تصير كل زين. لك بابا بس انت هيك قاعد تضيع مستقبل الشباب. الله يخليك الله يخليك، بس افتهمنا ضيع مستقبل الشباب شنو؟ هو سعد عقلية عمره سنتين ضيع مستقبله، مو وجه عنده قمصله جلد. زين انت ضميرك ما يأذيك؟ انا ضميري كل شيء يأذيني. أنا تعبنا ضميري. أنا أخير وجبة جبت 200 شريط. 200 شريط؟ 200 شريط. بعدين صفنت ويا روحي، باوعت، شفت ذولا شباب الحلوين اللي يركضون، قلت شو انقهرت عليهم؟ قلت ذولا ما يستاهلون 400. طيحان حظك رادي بتشني تدري لو لا؟ أنت شايف الشلة الأصلية من يبلعون؟ لا ينقلبون قرطاسية، واحد مثلث، واحد مسطرة، بس أريد أعرف أنت ليش جايبني هنا؟ والله نريد نسوي فيلم وثائقي عن تاريخ الكبسلة بالعراق ومحتاجين شهادتك. أنا ما عندي مشكلة، بس عندي شيء بكل تواضع أقوله، الحبال الصوتية مالتي ما تطلعها، يعني العنق خاصة. أها، العنق، الحبال الصوتية. زين أقول لك وجهك يطلع وصوتك ما يطلع مو؟ أنا ما عندي مشكلة، والله العظيم ما عندي مشكلة، بس افتهمني، أنا كنت أتعامل وياهم بالتليفونات وكلها همس، ما يفتهمون صوتي. والتسليم وين كان يصير؟ بالعنق؟ لك بابا أريد أفتهم أنت شلون لزموك. مو كل شيء نحكي أستاذ. okay صح، يعني هذا عندي كل شيء نحكي وتفاصيل وبخدمتك. عافية. بس رجع المسدس سولف لك. شلون لزموك؟ أنا أقول لك شلون لزموني. أنا كنت بايع يعني هواي فلوس حصلت الوجبة كلها بعتها. اي بقى عندي شريط واحد طفل ما ينباع. وين ضميته؟ ضميته بالبيت، انا دائما اخلي يمي شريط حتى اخاف بالليل طرق تبلع. طرق طرق. okay، شفت انا الساعة 3 بالليل، الساعة 3 بالليل طبوا علي. الشرطة؟ الشرطة. فقلت شو اسوي؟ لا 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 لازم اخلص من هذا الموضوع، سويت قمشت الشريط بلعته كله. بلعت الشريط كله؟ كله ايش وش صار؟ هسه انا يمك. لا احكي لي تفاصيل اللي صار. يعني ما اقدر اسولف لك. okay احنا متفقين. اسولف لك وافهمك وتضم المسدس. اي شوف شوف هم اجوي طبوا علي، انا شفتهم موسيقى. مستحيل. والله هم اجوي عرس. طق الويل يا ونرقص، وهم يرقصون وياي اثنينات، رقص رقص. هاي الشرطة يرقصون انت ترقص. ملحمة، الناس التمت علينا ترقص ويانا، اقول لك ثورة وطنية. طق طق طق. وبعدين؟ طلع الموضوع ابد مو هيك من صحيت، طلعت انا ارقص وهم يكتلون بي. طلع الموضوع ابدا ما بي، بس انا متخيل. لك بابا انت تعرف ايش تسوي من العراق لو لا؟ وهو شنو من العراق؟ هو برموده. يعني شنو برموده؟ يعني لا هو شورت ولا هو بنطلون، كل شيء ما مفتهمين من عنده.